بسم الله الرحمن الرحيم. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. سبحان الله الذي عدد ما خلق، سبحان الله الذي ملء ما خلق. بسم الله والقبلة لله، بسم الله والعظمة لله. سبحان الذي عدد ما في الأرض، سبحان الذي ملء ما في الأرض. بسم الله والمنة لله، بسم الله والعزة لله. سبحان الذي عدد كل شيء، سبحان الذي ملء كل شيء. بسم الله والحمد لله، بسم الله والقدرة لله. سبحان الذي في البحر سبيله، سبحان الذي في الجنة رحمته. بسم الله والشكر لله، بسم الله والملك لله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مالك الملك، يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. سبحان الله الذي عدد ما خلق، سبحان الله الذي ملء ما خلق. بسم الله والقبلة لله، بسم الله والعظمة لله. سبحان الذي عدد ما في الأرض، سبحان الذي ملء ما في الأرض. بسم الله والمنة لله، بسم الله والعزة لله. سبحان الذي عدد كل شيء، سبحان الذي ملء كل شيء. بسم الله
والحمد لله. بسم الله والقدرة لله. سبحان الذي في البحر سبيله. سبحان الذي في الجنة رحمته. بسم الله والشكر لله. بسم الله والملك لله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا مالك الملك يا مالك الملك. يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. سبحان الله الذي عدد ما خلق. سبحان الله الذي ملء ما خلق. بسم الله والقبلة لله. بسم الله والعظمة لله. سبحان الذي عدد ما في الأرض. سبحان الذي ملء ما في الأرض. بسم الله والمنة لله. بسم الله والعزة لله. سبحان الذي عدد كل شيء. سبحان الذي ملء كل شيء. بسم الله والحمد لله. بسم الله والقدرة لله. سبحان الذي في البحر سبيله. سبحان الذي في الجنة رحمته. بسم الله والشكر لله. بسم الله والملك لله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.